السلام عليكم متابعي قناة توب 10. في الولايات المتحدة يقرر المحكومون بالإعدام عادة وجبتهم الأخيرة قبل يومين من تنفيذ الحكم، ويتم إما تحضير الوجبة بواسطة طهاة السجن أو إحضارها من الخارج بتكلفة لا تزيد عن $40، وذلك طبقا لقانون السجون في معظم الولايات الأمريكية. معظم الطلبات تكون وجبات عادية للغاية، ولكن بعضها كانت في غاية الغرابة. تابعوا معنا الآن أغرب 10 وجبات أخيرة للمحكومين بالإعدام. في المرتبة العاشرة، تيد باندي. أدين بأكثر من 35 جريمة قتل واغتصاب والهروب من السجن. تم إعدامه بالكرسي الكهربائي. قدموا له وجبته الأخيرة، وهي عبارة عن طبق من شريحة لحم وبيض وخبز وبطاطس هشة، إلا أنه رفض تناولها. في المرتبة التاسعة، جون واين جيسي. أدين بالاغتصاب و33 جريمة قتل. تم إعدامه بالحقنة القاتلة. طلب وجبة كنتاكي مع البطاطس المقلية ونصف كيلوغرام من الفراولة، لأنه كان مديرا ل3 أفرع من كنتاكي. في المرتبة الثامنة، روني لي كاردنر. أدين بجريمتي قتل وسرقة وأعدم رميا بالرصاص، وقبل وفاته طلب وجبة عبارة عن ذيل كركاند وشريحة لحم وفطيرة تفاح ومثلجات بالفانيلا، كما طلب مشاهدة فيلم سيد الخواتم. في المرتبة السابعة، فيلم بارفيلد. أدينت بقتل 6 أشخاص، وهي أول امرأة تعدم بحقنة قاتلة. طلبت رقائق ذرة هشة مع علبة كولا كوجبة أخيرة. في المرتبة السادسة، تيريزا لويس. قتلت زوجها وابنها من زوجها السابق. تم حقنها بمادة قاتلة. طلبت عشاءها التقليدي، وهو دجاج مقلي وبازيلا مع مشروب غازي وكعكة شوكولا ألمانية. في المرتبة الخامسة، فيليب بوركمان. أدين بقتل شرطي، لذا تم إعدامه بالحقن بمادة قاتلة. طلب توزيع بيتزا بالخضار على المشردين، لكن تم رفض طلبه. بعدها قام الناس بتوزيع البيتزا إكراما لطلبه. في المرتبة الرابعة، تيموثي ماكفي. قتل 186 شخصا في تفجير، وتم إعدامه بحقنة قاتلة. طلب كوبي مثلجات بنكهة النعناع مع رقائق الشوكولا. في المرتبة الثالثة، ريكي راي. قتل شخصين منهم شرطي، ثم أطلق النار على نفسه ليصاب بتلف في الدماغ. تم إعدامه بالحقنة القاتلة. طلب شريحة لحم ودجاج وشراب الكرز وفطيرة الجوز التي تركها، وقال للحراس في السجن احتفظوا بها لكي أعود لأكلها لاحقا. في المرتبة الثانية، فيكتور فيكوير. أدين بالاختطاف والقتل. تم إعدامه بالحقنة القاتلة. طلب وجبة عبارة عن زيتونة واحدة فقط قبل إعدامه. في المرتبة الأولى، جيمس إدواردز. أدين بالسطو المسلح والقتل. تم إعدامه بالحقنة القاتلة. طلب كومة تراب كوجبة أخيرة، ولم يعتبر التراب كطعام، لذا قدموا له كوب لبن. إذا أعجبك هذا الفيديو لا تنسى أن تضغط زر اشتراك أو سبسكرايب أسفل الفيديو. شكرا لكم لحسن متابعتكم.